اهلا بيكم حبايب من ليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره اخرى. بنعمل مجموعه مسابقات وكويك ميديكال كيسز كده. عاوزين تقولوا لنا الدايجنوزس الاولي او الاتجاه بتاعكم في التفكير ايه، هيكون ايه في الحالات ايه اللي هنقولها. هنبدا بالحاله دي ونقول العيان ده كان اولد ميل وبدا يجيله شويه جاسترو انتستينال بروبلمز وبدا يلوس ويت. كان عنده انيميا. المهم احنا لقينا هذا الليجن بالمنظر ده هنا اهوت، واحنا بنعمل ايه الفيزيكال اكزامينيشن بتاعه. الاولد ميل ده اللي قلنا عنده شويه بيشتكي شويه جي اي تي ترابلز وشويه لوس اوف ويت. لقينا شويه انيميا او انيميا في الانفستيجيشنز وفي الفيزيكال اكزامينيشن، واحنا قاعدين جنبه ايه بصينا لقينا الابنورماليتي دي. يا ترى ايه اللي يجي في بالنا؟ والبريليمينري دايجنوزس اللي يتجه تفكيرنا له ممكن يكون ايه في الحاله دي؟ يا ريت تكتبوا لنا الاجابه تحت في الاماكن ونتشرف بيكم اذا امكن تحطوا اسم الدوله، لكن عامه شيء جميل. اهلا بيكم كلكم. تكتبوا لنا بس البريليمينري دايجنوزس في حاله زي كده تيجي في دماغكم ايه، وخلال 24 ساعه تكون الاجابه طالعه ايه مع بعضينا ايه برضو ايه نناقشها. فدي اول حاله، واتمنى ايه تبداوا تشاركونا، بس حطوا لنا الاجابه سواء صح او غلط. مش الفكره العامه حتى لو غلط الواحد بيتعلم ايه، وهو دي فكره ايه كونسبت التعليم نفسه او الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن نفسها. والى اللقاء ايه مع اجابه هذا السؤال ومع اسئله اخرى قادمه كثيره باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.